اللي يبغى الدفاع يدخل بين الفروشين ذي. ايش فيه؟ ايش فيه؟ هذه احلى جلسه. انا ولا بالله اليوم وانت يوم. والله طحت على الصبه. يوم الهدايا ويوم القائمة. 1 2 3 4 ويوم سفارة غازي. 11 12 13 14 15. الله يسعدك. جديد 4 كفرين. يا شباب اسلم. هذه هديه متواضعة. تعال تعال في النص. خلك منه. هذه هديه متواضعة من امي. الله يطول يطول بعمرها. عاشت ام غازي عاشت. نساها ابوي في السيارة وتو شو اسمه. الله يخليها لك يا غازي. الله يخليها لك. اتمنى انكم تقبلونها على طاعة الله. انا صح؟ الله يخلي لك بدر الشمري. شكرا شكرا طال عمرك، اسال الله العظيم ان يخليها لك ان شاء الله ويطول بعمرك. الله يجزاك خير محمد. عمره تعبان. هديه خلاص لا جاي الظاهر. راحت عليه. جابر حكماني. يا جابر. طلعت. هذا لا لا والله لا هذا وين؟ اشكر امك على الهدية الطيبة. عفوا الله يحفظها لك. عبد القادر شراني. الله الله. لا تخليني اوزع الهدية عليكم كلكم. هذا وجاء الشيخ محمد. الله يبيض وجهك. وجهك ما شاء الله. عادي طلعها ولا لا؟ اي عادي طلعها. ايش تتوقعوا الهدية؟ الرابع. لا ولا لا وقف. لا خليك تفاجئون كذا. شوفوا كل واحد يشوف، كل واحد يشوف. الله يكثر خيرها، الله يكثر خيرها والدتك يخليها لك. محمد العمرة. انا شفت هذه قبل. مو والده. عبد السلام شراني ابو حور. سهل ابو حور. بيض الله وجهك. وجهك. وجه والدتك. مجنون الشواطي مو هنا. حاجة فخمة. عبد الله جليغم. جعل ربي يطول في عمرها ويخليها لك قلامي يرزقك بس. يا لبيه. كوميديا. الوادي. الله يخلي لك ان شاء الله امك ويطول عمرها على طاعة الله. اللهم امين. محمد مطيري. الله يعافيك يا ام غازي وما قصرت هي. الله يجزاك خير. ويبيض وجهك. وجهك. يلا. ايوه. عبد الله حلافي. اوكي. سلطان سهلي. عرفت والله خير. تستاهل. مشكور يا ام غازي بيض الله وجهك. عفوا. محسن بن تركي مو هنا. علي عبد المعطي. نكبة زد رصيدك 7. بكره بكل مكان. الله يحفظها لك. اللهم امين يا رب. الله يجزاك خير. فيصل بن شافي. الله يبارك، الله يطول بعمرها. واقول الله يخلي لك ورعك غازي. اللهم امين. الله يجزاك خير. ورعك. اي والله. محمد بن شخير رئيس المخلوع. لو سمحت لو سمحت انا ما ارضى الا تقول محمد بن شخير والرئيس المخلوع، لازم تقول هذه بعد. لا يفتحون. بيض الله وجهك يا ام غازي، والله يبيض وجهك ويطول عمرك والسلام عليكم. الله يجزاك خير. خلاص تحاور يا جيل. هزاع بن سمرة. الله يبيض وجهها ويطول عمرها على العز والطاعة. اللهم امين اللهم امين. سعيد قحطاني. والله ومسهله. يا شباب اول شيء الله يبيض وجهها ونشكرها ام غازي. الله يجزاك خير. والله يخلي لها هذا الولد الطيب. اللهم امين يا حبيبي. بروح عشان كذا. ابد ابد روح. جملة جملة. روح روح. غازي ذيابي. ابد ابد معذور معذور. الله يخلي لك، الله يخلي لك ورعت نيره. الله يخلي لك. وينك من ابوي والله مسطرك ابوي. شكرا. طيب بلال الماضي. بلال الماضي مو هنا. طيب محمد اليافي. صفقة. اللي مو على نقطة يطلع. يعطيك العافية. وهذا لي انا. والله العظيم هذه لي انا. خلاص لا تصفق انت. صفقة يا عيال. حط اسمها. انا اذنك يا غازي براحتك. خذ راحتك. طبعا مصحف. والله انا اطيب هديه والله يبيض وجهها ما قصرت ويسر امرها. يا ذكي. والله من اطيب الهدايا. الله يسعدك. وبس شكرا لكم على حسن استماعكم. طيب يا الحبيب انت رايح ولا تنزلها هناك غازي؟ ها؟ على طريقك. شوف كيف اورطك الحين. ايش؟ وانت رايح؟ لا والله ما رايح. على طريقك. غازي على طريقك. خلاص هذه هدايا ما تبونها خلينا ننزلوها ثم تزعل عليكم. يلا. لا والله ما تزعل. تزعل علينا ليه؟ الله يطول في عمرك. الله يخليها لك ويرزقك. غازي هاي قلبي. سم. الله يسعدك يا رب كبدك. والله ما ادري.